السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل الدنيا، اهلا بيكم. النهاردة مع بعض هنتعلم فكرة جديدة لطاقية اولادي ممكن تعمليها بكل سهولة وبساطة، سهلة جدا وبغرزة واحدة بس تقدري تعملي الجمال ده. تمام. انا عملت لكم لون مناسب للاولاد، وكمان عملت اللون فاتح شوية بحيث ممكن كمان تنفع للبنات. حبايبي مستنيه منكم اي استفسار او تعليق. انا اللي عايز يعرف المقاسات يقول لي في التعليقات، مقاسات الكبار او مقاسات الاطفال، ان شاء الله هرد عليه. النهارده مع بعض هنتعلم الفكره في مقاس صغير اللي هو مقاس المواليد 3 شهور، وده بيبقى دوران الصدر من 32 ل 35 سنتي، وطول القبعه حوالي 12 سنتي. يعني المقاس ده، الدوران ده اللي هو كده داير ما يدور، ده من 32 سنتي ل 35 سنتي. تمام. طول القبعة من هنا لغاية هنا دي كاملة خالص، وانا خلصتها مع التشبيك مع التنقيص بطريقة معينة. بس انا كمان هنا عملت تنقيص، وهعمل هنا كمان تنقيص بطريقة تانية، وهوريكم تنقيص في الناحيتين شكله ايه. يعني دي طريقة في التنقيص، وهعمل هنا طريقة في التنقيص تانية خالص. بس في البداية هنبدأ مع بعض بالبيدسيه بتاع الكوفية سوري القبعة. هنقدر نعمله ازاي وبكل بساطة وسهولة، كل المبتدئين معايا هيقدروا يعملوه مع بعض. هنبدأ بسم الله. هبدأ معاكم. انا استخدمت الخيط اكبر شوية علشان يبان معايا في التسجيل، فببدأ بالبداية هعمل كمية سلاسل زي كده: 1 2 3 4 5 6. ودي عبارة عن الجزء ده، طول الجزء ده. لو انا عايزة اعمله صغير زي كده طول 6 حشو، فبعمل واحدة 6 وبعمل واحدة زيادة. تمام. لو عايزة اعمله على 2 يبقى المقاس ده بيعمل كده. تمام. يبقى انا بعمل 12 وبعمل واحدة زيادة يبقوا 13. تمام. باجي الف الخيط عشان ابدا اعمل الاستك، سوري مش البليسيه، الاستك بتاعي. انا قلت البليسيه قبل كده، بس هو الاستك علشان البليسيه بيبقى بريد امام بريد خلفي. لا، ده الاستك بتاع ايه، الطاقيه. فباجي اعمل غرز حشو من تحت كده، من الغرزه اللي من تحت. تمام. هوريها لكم تاني. انا باخد الغرزه بالشكل ده، دي وش الغرزة بالشكل ده اللي انا عملته. بلف الغرزة كده، وباجي اسيب الحلقتين اللي هما حرف الفي من قدام. برضه هوريهولكوا انا جبته من تحت. بصوا هنا على الابرة عاملة زي السبعة دي اهي، هي دي الغرزة. بجيبها من تحت بالشكل ده، وباخد غرزة حشو. بتمشي غرزة الحشو بالشكل ده على ال6 سلاسل. وقبل ما تمشي وتكملي السطر التاني هنعدهم مع بعض، ولازم يطلعوا مظبوطين عشان الخط المستقيم يطلع ثابت. ادي 1 2 3 4 5 وهنا 6. باجي اطلع سلسلة، وقبل ما امشي لازم تدخلي وتحددي مكان دخولك في السطر الجديد عشان ما تنسيش وتتلخبطي. بتدخلي بالشكل ده في الغرزة دي اهي ال6، وبتلفي الشغل وبتطلعي منها بغرزة حشو. تمام كده ضمنتي ان انتي باذن الله الحشو هيطلع مظبوط والعدد السلاسل مظبوط. باجي في الحلقة اللي ورا من الغرزة، واحنا عارفين ان الغرزة 2 حلقتين، واحدة قدام وواحدة ورا. بدخل في اللي ورا بالشكل ده وبطلع غرزة حشو. بدخل في اللي ورا واطلع غرزة حشو. بدخل في اللي ورا وبطلع بغرزة حشو اهي. اخر واحدة مهمة قوي برضو ان انتي تركزي في اخر واحدة وفي اول واحدة. بطلع بالشكل ده، وقبل ما اطلع الدور الجديد بدخل فيها. اسهل ليكم كمبتدئين ان انتي تحدديه بالشكل ده. اللي طبعا المحترفين ومتابعيني بيعرفوا عادي جدا يدخلوا يطلعوا، مش مشكلة. احنا ما بنعملش الحركة دي، لان كل الناس يعني كل البنات اللي متعلمة الكروشيه بقى لها مدة او محترفة
بتبقى فاهمة ان عدد السلاسل لازم يطلع مظبوط، وبتبقى مركزة في الشغل اكتر. لكن المبتدئين ساعات بننسى، ساعات وحتى احنا كمان كشغالين من مدة يعني او محترفين زي ما بيقولوا، احنا بننسى كمان نعمل الحركة دي، وساعات يبقى بيضيع مننا. فانا احتياطي ليكي، علشان انتي هتبقى صعبة عليكي ان انتي تفكي وتحلي، بيبقى صعب جدا الموضوع ده، بيبقى متضايق جدا. حتى انا بتضايق جدا لما تبقى فيه غلطة وفك. فلازم تحددي لنفسك بالشكل ده ان انتي تعملي الغرزة اسهل من ان انتي تفكي. يعني شوية تتعبي شوية في البداية، وتتابعي كويس حتى لو كان في مفرش او اي شغل، لان الغرزة الواحدة بتفرق، واحيانا بننسى. فلازم اللي بيبقى عامل مشروع بيبقى مهم قوي ان هو ما يغلطش في الدور. وقبل ما يخلصي الدور ارجوكي عيدي على الدور تاني، وتأكدي من كل غرزة. الموضوع ده هيبقى تقيل شوية، بس لازم عشان الغرز تطلع مظبوطة. ما نستهونش، علشان الغلطة الواحدة في الباترون بتضايق جدا، وبتبقى باينة احيانا كتير، بيبقى ما ينفعش تتعدى، يعني هتبوظلك الرسمة. انا اكتر من مرة جربت معاكم والرسمة باظت فعلا ومبقتش مظبوطة، بس علشان هي الموضوع بالنسبة لي تعليمي ومش بشتغل يعني كمشروع، ف بعديها معاكم. لكن كحضرتك هتطلعيها كشغل بره او كهدية لحد، فينفعش تضيعي مجهودك في غلطة زي دي. بتبقى حاجة زي واجهة ليكي، فلازم تطلع الحاجة مظبوطة وبدقة 100%. والخامة كمان انا يعني بطلب منكم يا جماعة، الخامات لازم تطلع اجود خامة. ما ينفعش تطلعي شغل بره وتحطي سعر وتتعبي في الشغل، وفي الاخر بتبقى الخامة وحشة، وبتعمل يا اما تطلع لون، يا اما تبوظ وتوبر، يا اما لا. ما ينفعش كده. اللي عايز يشتغل مشروع شغل صح، اللي عايز يطلع مجهود صح، اللي عايز يشتغل الشغل ده صح ويعمل مشروع صح، لازم الخامة تكون جودتها عالية. يعني ممكن تجيبي خامات العادية ليكي او لحد من اولادك، تعملي اللي انت عايزاه، دي ليكي حريه شخصيه، تعملي اللي انت عايزاه، او تجيبي الصوف اللي انت عايزاه، الخامه اللي انت عايزاه. لكن كحاجه واجهه ليكي والمشروعك لازم يبقى الجوده عاليه. تمام. وطبعا دي حريه شخصيه، اللي عايز يجيب. وكمان تقنيه الشغل لازم تكون الفينش والرسمه تنقيها كويس قوي، واللي حد بيشتغل معاكي يبقى برضو ايده كويسة جدا في الشغل. يعني الحاجات دي مهمة جدا عشان تبدأي اي مشروع. نرجع تاني للشغل بتاعنا. انا بسرح شوية منكم معلش. انا عملت كده الشغل بتاع الحتة بتاعت الكمر بتاعت القبعة اللي هي بتبقى على القورة دي، او دوران، بداية دوران محيط القبعة. تمام. بطلع بالشكل ده لغاية لما اعمل 35 سنتي، وبرجع تاني علشان اقفلها معاكم. تمام. انا عملت عينة معايا علشان ابدأ اشتغل. تمام. على طول باجي هنا بقفل الجزء بتاعي زي ما انتوا شايفين. بدخل على الغرزة الاولانية هنا، وباخد الخيط وبعمل منزلقة بالشكل ده، وبطلع فوق كده وبعمل غرزة منزلقة. باجي هنا بعمل في الغرزة اللي وراها، بعمل غرزة حشو، والغرزة اللي وراها غرزة حشو بالشكل ده اهي. باجي بس على السبعة دي اهي، والسبعة اللي وراها غرزة حشو، السبعة دي والسبعة اللي وراها هنا وغرزة حشو. وبعدين اخر حاجة السبعة دي والسبعة اللي ورا دي وغرزة حشو. تمام.
بطلع انا باخد الخيط ده طبعا معايا وبعمل 2 سلسلة، تمام، وابتدي اعمل هنا غرز نص عمود، تمام. ببدأ على طول في الغرزة بتاعتي، عايزة تعملي حشو اعملي حشو، باجي هنا في الناحية التانية هنا وبعمل غرزة نص عمود، باجي اخد الخيط واعمل في الغرز دي نص عمود وفي دي كمان نص عمود، تمام. باخد الخيط واعمل هنا نص عمود، هي واسعة شوية كده، نص عمود، واخد الناحية التانية نص عمود في كل غرزة، نص عمود هنا نص عمود، تمام. بشتغل على الاخر الاخر الغرز بتاعتي نص عمود نص عمود نص عمود، تمام. بشتغل فيها لغاية الاخر، تمام، نص عمود، بكمل انا لغاية الاخر كده. وصلت للاخر وجيت هنا في الاتنين سلسلة وجيت في التانية هنا وعملت منزلقة. شوف بقى، بصوا انا هعمل حاجة دلوقتي. انا جيت في الاول لفيت الشغل بالشكل ده، تمام، وعملت الخيط كده وعملت 2 سلسلة. فلما عملت الخيط بالشكل ده عمل لي شكل كده في الغرزة، وعمل بصوا عمل الجزئية دي في الاول، تمام. شايفينها باينة ازاي؟ اهي باينة عندكم هنا اكتر من هنا، واخدين بالنا الفرق بس في الايه، في شكل الغرزة. انا عايزة اوضح لكم حاجة، ان لفة الخيط هنا باينة وواضحة وما كانتش عجباني، لكن هنا متدارية اكتر. انتوا مركزين شايفين ولا مش شايفين؟ هنا مش باينة قوي ان ديت قفلت السطر، وهنا باينة شوية. فالحكاية دي كانت عاملة لي قلق يعني، مش مريحاني. فانا عملت ايه؟ بدأت اعمل ايه؟ انا طبعا قفلت كده، تمام، فانا برجع اعمل كده، وبدل ما اخد الخيط كده لا، بدأت اخد الخيط كده، تمام. بقت اللفة حتة صغننة كده من تحت مش باينة، وبدأت اطلع 1 2. انتوا خدتين بالكم ان انا لفيت الخيط الناحية التانية يعني كده، ناحية حشو دي اهي من جوه، دي الناحية التانية كده، واخدين بالنا عملنا ايه؟ تمام. هنعيد تاني، هنيجي هنا من ورا على الحلقة اللي من ورا وباخد غرزة نص عمود في الحلقة الايه الخلفية بالشكل ده، تمام. نص عمود في الحلقة الايه اللي من ورا دي. بمشي مش محتاجة انتي اي حاجة ولا تقسيمات ولا عدد غرز، ولا محتاجة اي حاجة في القبعة ديت، ولا تتعبي نفسك. سهلة جدا لكل المبتدئين، تقدري تعمليها بكل بساطة. شايفين ادي اهي الخيط، دخلت في الحلقة الخلفية وطلعت. ويا ريت يكون الخيط سميك شوية، ما يكونش رفيع، تمام، عشان كل المبتدئين يعني. لكن طبعا اللي فاهم كويس كروشيه وعارف الموضوع سهل جدا، هيغيب معاك شويه، هيطول شويه، لكن الخيط بالنسبه ل المبتدئين لازم يكون ايه، سمكه مناسب للغير، على الاقل للغرزه، للابره رقم 4، تمام. لما تيجي تشتريه يبقى الخيط مناسب لايه، ابره رقم 4. دي اقل حاجه اللي انا ماسكاها في ايدي يا جماعه، لكل المبتدئين. اللي عايز يبقى من المحترفين شوية والفاهم كروشيه عايز يعملها اقل من كده يعملها. انا عملت دي بغرزة رقم 3، بإبرة رقم 3، تمام. مع انها كل العدد الغرز والسلاسل هي بس طبعا المقاس بيختلف عشان مقاس الخيط والإبرة. الخيط يبقى سميك، المقاس هيكبر شوية. نخلي بالنا كويس قوي من الموضوع دوت، لان انت ممكن تعملي بنفس العدد ده عدد سلاسل اقل، بس طبعا
مش لازم يبقى 35 سنتي. خلي بالنا كويس قوي ان ممكن الخيط بيفرق، ما يبقاش 35 سنتي، يبقى اقل من كده. لو الخيط تخين يبقى دوران محيط الراس اقل من كده ممكن معاكي في الخيط. نركز شوية عشان مش كل الارقام دي مش دايما بتبقى هي الارقام المطلوبة لكل طفل. في اطفال ما بيبقاش مناسب ليهم الرقم ده. تمام. انا جيت وصلت الاخر معاكم اهو، وعملت اخر واحدة، وجيت هنا في السلسلتين الاولانيين دول في السلسلة التانية وعملت منزلقة. تمام. اجي اعمل ايه؟ بلف الشغل كده وبطلع الخيط ده شوية، باجي الناحية التانية كده وبجيبه وبطلع اعمل السلسلتين التانيين. ادي 1 2، وباجي هنا في الحلقة اللي من ورا، اول حلقة هي دي باخدها. تمام. وبشتغل بالشكل ده، وباجي الحلقة اللي ورا اهي وبدخل فيها وباخدها برضو. عملتها لكم بطيئة اهي. الحلقة اللي من ورا احنا عارفين اي غرزة سلسلة بقى ليها حلقتين. الحلقة اللي ورا اهي انا معايا بس في الشغل ده. تمام. بمشي بقى بالطريقة دي لغاية لما اخلص واوصل للجزء بتاع الراس. اكبر مكان محيط للراس بوصل ليه، يعني اكبر مكان محيط في الراس، اكبر جزء فيها حسب راس الطفل بتبقي يوصلي للمرحلة دي، وبعد كده بتعملي التنقيص. تمام. انا معاكم هبدأ بعد كده اعمل التنقيص للوحدة بتاعتي. تمام. انا جهزاها، ببدأ معاكم اتجاه اهي. شفت التنقيص؟ بصوا جبتها ازاي اهي. جبتها كده، عملت 1 2. تمام. التنقيص هنعمل ايه؟ انا عملت التنقيص هنا، الطريقة دي ما عجبتنيش. بصوا التنقيص هنا ما عجبنيش خالص وشكله مش حلو. هقول لكم اتعمل ازاي. باجي اخد الخيط الاول، بعمل اول غرزة. تمام. وبعدين باخد الخيط وعملت كده. تمام. وخدت الخيط تاني وعملت كده وقفلتهم الاتنين في واحدة. تمام. هو ده الشكل اللي ما عجبنيش. تمام. بس انا جيت بقى عملت ايه؟ لقيتهم مش حلو في الغرزة دي، فعملت واحدة تانية. هبدأ اعمل التنقيص. باخد الخيط اول مرة كده بس، وبعدين بدخل في التانية وبعملها بالشكل ده وبقفلها كده. تمام. وبدخل اعمل واحدة تانية عادية، وباخد الخيط وباجي اشتغل غرزة نص عمود عادي، وبدخل تاني اخد الخيط تاني معايا بالشكل ده. تمام. كده لقيتها شكلها يبقى احلى في التنقيص. تمام. انا طبعا ببقى حريصة جدا ان شكل الغرزة مهم قوي، خصوصا لما تكون غرزة سهلة وباينة كمان واضحة ليكم. يعني لو اي حد هيجي يبص عليها هيلاقي شكلها سهل وبسيط وشكلها حلو، فمش هينفع احط لها تنقيص مش حلو. تمام. شكله هيبقى اوفر قوي يعني بالشكل ده. بقى انا بقيت اعمل ايه؟ اجي اخد الخيط واعمل التلاتة كده، وفي الاخر باخد واحدة تانية، ادخل الغرزة اخد الخيط تاني واقفلهم واعمل واحدة عادية، وبعدين التنقيص هنا باخد الخيط وباجي اعمل واحدة تاني من غير خيط. تمام. بدخل اعمل نص عمود لوحدها، باخد التنقيص ادخل تاني بالشكل ده واعمل نص عمود اهي. واخدين بالكم اتقفلت ازاي معاكي؟ يبقى اخد الخيط واخد غرزة تاني واطلع بالخيط واقفل واعمل نص عمود، واحدة وواحدة، يعني واحدة فيها تنقيص بالشكل ده واقفل، واحدة ما فيهاش عادية. تمام. بكمل انا لغاية الاخر وهرجع لكم تاني. تمام. اهي وصلنا للاخر وعملنا في الغرزة التانية هنا
عملنا منزلقة، بعدين رفعنا الخيط ولفينا الشغل وجبنا خدناه بالشكل ده، الخيط كده عملنا 1 2، وبدأت انا اشتغل الصف ده غرزة، ادخل في اول واحدة كده وغرزة نص عمود عادية، اسيبي بقى الدنيا كده واخد نص عمود عادي بعديها. تمام، نص عمود عادي ما فيهاش اي تنقيص المرة دي. تمام، طبعا انتي حسب طول القبعة اللي انت عايزاها او الطاقية، حسب طولها انت بتعملي ايه، بتعملي العدد المراحل اللي انت بتشتغلي فيها دي حسب الطول اللي انت عايزاه. تمام، يعني بتعملي التنقيص في الجزئية اللي انت عايزاها. عايزة تكملي التنقيص عن كده، يعني تنقصي اكتر من كده تنقصي، عايزة تلميها على كده وتبقى يعني مقفولة على راس الطفل، بتلميها في الجزئية دي مثلا. طبعا انا بتكلم على السن ده، تكوني مقفولة على راسه ما بيكونش فيها زيادة، في طاقية بتبقى ليها زيادة فانت بتكملي شوية وبتبقى ليها زيادة من فوق وتبقى يعني باينة. سوري، بتبقى الطاقية يعني ليها زيادة شوية عن كده، فانت حسب رغبتك، عايزة تنقصي عايزة تطولي شوية، دي بتبقى احنا بنديك المقاسات العادية، وانت عايزة تعملي حاجة مختلفة، حاجة مش عاجباكي في الطاقية تعمليها. تمام، شكلها مش حلو على الطفل فانتي بتقصريها بتعمليها على راسه بالظبط من غير زيادات. عايزة تحطي الكرة اللي بتحط الفرو او الكرة الصوف بتحطيها عادي، ساعات بتبقى الفرو بتبقى جاهزة. باجي في الاخر هنا وبعمل المنزلقة بتاعتي. تمام، غرزة وبقفل في الاتنين سلسلة التانية بالشكل ده كده. انا خلاص المفروض انا اقفلها، فانا هقفلها ازاي؟ زي ما قفلت هنا، ببقى ادي انا عملت قبل كده، بدي الخيط بقطعه وبقى ادخله جوه الغرز واشده واقفله خالص. تمام، ادي كده عملت التنقيص ليكو وعملت شكل الايه الوحده. والتقفيل بتاعي انا عملت قبل كده فيديوهات للتقفيل، يعني مجرد ان الخيط بيدخل جوه الغرز وبتقفليه وبتعملي رابطه ليه وخلاص، على كده مفيش اي مشكله. بكده انا عملت خطوه الكوفيه الرجالي، سوري القبعه الرجالي بشكل ظريف وشكلها حلو. ادي الغرزه بتاعتي اهي، ان شاء الله اكون استفدت. دلوقتي كمان حريمي اهي، يعني انتي بنفس الغرزة تقدري تعملي القبعة للرجال والحريم. الغرزة سهلة جدا وبسيطة وكل المبتدئين يقدروا يعملوها. شكرا لكم جدا والى اللقاء بإذن الله فيديوهات تانية. اشوفكم بخير ومع السلامة، مع تحياتي جيهان أنصار.